ख़वातीन हज़रात, तिलावत कलाम पाक का शर्फ हासिल करेंगे लेफ्टिनेंट कर्नल हाफिज़ रशीद अहमद। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. صدق الله العظيم.